كربة بيت نبدو تحضيرات الدار، تعاود ترتيب الدار، تعاود تجبد الخير من أواني والمفروشات. إذا ما كانش كجزائرية نهضر كربة بيت، نحن نشرو مواعن جدد، نشرو الفراش الجديدة ونبدو ننظفو، نبدو les casiers تاع الفيجيدير، نبدو الأمور الأخرى. فيما يخص الميزانية ما نقدرش نتحكموا فيها، هي تبدأ من قبل رمضان حتى أيامات العيد بالنسبة لتحضيرات الحلويات، وإذا واحد عنده ختان طهور، ولا إذا عندها تستقبل ضياف، وإذا عندها خرجات راح تروح للناس، هذه كلها داخلة في الميزانية. الميزانية ما تقدروش نحدوها، كما قلنا هو ضيف مميز ما تقدرش تتحكم فيها. تبدأ من قبل رمضان قلنا، شراء المفروشات، شراء الأواني الجديدة، حلويات تبدأ من نص رمضان، بالتحديد ما بين 8 ملايين حتى 10 ملايين، وكاين عائلات تفوت أكثر من هكا.